السلام عليكم. اليوم جيتكم بقصة جديدة مختلفة من النوع، وانا متأكد بلي غادي تعجبكم، حيت بحال هاد النوع ديال القصص قليل اللي غادي يعيشهم. قبل ما نبداو، هادي اول فيديو ما غادي يكون فيها ما يتشاف، دونك الا كنتي شاد سمارتفون غيحطو راه كاين غير الظلمة. الا كنتي واقف رايح، ولا كنتي مبرزط خليتها تكون مرتاح فراشك وسمع. هادي القصة وقعت ديال بصح، نهار نكملها نلوحها للناس اللي بغاو يقراوها. مشينا. كنتفكر واحد الدرس د الفلسفة، هل يمكن معرفة الغير؟ صراحة راه ميمكنش تعرف بنادم شنو مخبي عليك ولا كيف داير، حيت ببساطة بنادم كيبغي يخلي عندك ديما ديك الصورة الزوينة، باش نهار اللي يحتاج ليك في أي حاجة متقدرش تقول ليه لا. كنقولش هادشي باش نبان عميق ولا شابع فلسفة، غندوزو وقيسة مع بعضياتنا وغادي تفهم شنو بغيت نوصل ليك. ولكن قبل ما نبدا بغيتك تسمع لقصتي مزيان. تخيل راسك انت اللي واقع عليك هادشي، وفكر شنو اللي كنتي غادي دير كون كنتي في بلاصتك. بسم الله. الاسم دابا تعرفوه من بعد. باش نعاود لك داكشي اللي جاي على ودو خاصنا نرجع سنين اللور. حليت عينيا في بلاصة بعيدة على المدينة، ما كانش عندي شي لعبة ندوز بها الوقت، ما عندناش فاش نتلاهاو، مع العلم ان الوالد كان فوق بخير. الوالد ديالي كان بحال شي فرعون بالنسبة ليا، يقول لي غتفيق مع 3 د الليل تخدم غادي نوض وما نعاودش معاه نهضرة، ماشي حيت غيدير ليا شي حاجة ولا غيضربني، ولكن انا كابر هكاك. يمكن حيت هو اللي بقى عندي من بعد ما مشات الوالدة، داكشي علاش منقدرش نخسر ليه. هو بعدا تحمل المسؤولية، هادشي علاش من صغري وانا ما كندير حتى شي حاجة حتى ندورها بدماغي مزيان، خاص نحمر ليه وجهو كيف ما كيقول ليا. كنت تقريبا الوحيد اللي كيقرا في داك الدوار كامل. بنادم كتوصلو الورقة ديال الضو كيجيبها ليا باش نقراها ليه، وهادشي كان مفرح الوالد. كيقول لي خليك بعيد على الخدمة، وفي الدار كاس ما تغسلوش، قرا غير قرا. كيجيب لي الجورنال كل نهار باش نقرا عليه. المهم خالقين السعادة انا والوالد. كان السقف ديال الاحلام ديالو انني نولي جدارمي، تلقاه كان كيحلم بها في نعاسو. المهم وصلت للاعدادي، كانت الاعدادية بعيدة، هو ياخد لي موطور سون دروا. كان ديك الساعة بعزو صاحبي، بحال الا مدخل ليهم تايماكس. المهم دابا بخير، الوالد فوق الرجولة، وحتى انا بالي مع الدراسة، كل عام بعام، القراية وداكشي، حيت اصلا ما عندي ما يدار، وحتى التلفازة ما كايناش. الوالد فاش كينزل للمدينة كيجيب ليا ديما معاه شي كتاب. الدار كانت مقابلها واحد السيدة كبيرة كتسكن حدانا، ميت ليها راجلها. كان الوالد كيخلصها، معرفتش شحال، المهم كان كيخلصها. انا قليل فين كنت كنشوفها، حيت كنت كنحشم منها. كنشوفها كنقلب الطريق. واحد الصباح عمرو ما يتنسى ليا، فايق ناشط، وكنت يلاه نجحت في الكاتريام، وفرحان حيت عارف راسي غادي نمشي لليسي في شي مدينة، وغنسكن تماك، واخيرا غنعيش بحال الناس. المهم فايق بكري وانا نسمع شي اصوات في شي شكل عمرني سمعت بحالو، وديال المرا غادي للكوزينة ويبان لي الوالد وديك السيدة مع بعضياتهم. باش شفتهم باش غادي نرجع لبيتي، كنقول لا ما يمكنش، راه يمكن غير كنحلم. نعلت الشيطان وتكيت في راسي، وبقيت كندور في راسي داكشي اللي طرا، وكنقول لا راه داكشي بصح، راه ما كنحلمش. اودي الصباح بكري وفي الكوزينة قلت زعما نشد شي كتاب حتى يسالي، والله ما قديت نقرا شي لعبة، دماغي تشوكا. الوالد ومعاه من يحسرها. بقيت في الدار واحد نص ساعة حتى ضربات ديك التمنية عاد خرجت. لقيت الوالد خارج من الدوش، لساني تقال عليا، هو يبقى يشوف فيا. خفتو لا يشك في شي لعبة وقلت ليه بصحة الدوش. قال لي الله يعطيك الصحة، النظافة ولدي راه من الإيمان يا ودي على المؤمن. جلسنا كنفطرو، كدوز ليا الضغمة غير بزاف، كتوحل ليا يا خويا. الوالد صدمني فيه، هو عيبنا واحد، ولكن ماشي ديك السيدة، وماشي في الكوزينة، وماشي حتى في داك الصباح. انا في الصباح كنخاف نحيد رجلي ما نتقعش بقوة البرد. بركي كنفطرو وهو يقول لي بلي غادي يمشي لشي موسم مع صحابو، وانا غنبقى في الدار ما غنمشيش معاه. قلت ليه صافي، وبصح السيمانة اللي موراها مشى،
قبل ما يمشي خدا ليا التليفون باش يبقى يعيط ليا. بقات ديك المرا كتجي عندنا للدار، عاد زدت وليت كنحشم منها، كنشوف فيها كنرجع نسمع داك الصوت ضرني خاطري. المشكلة كنعرف ولدها، نخاف غير ندوي معاه وتملص ليا شي كلمة. المهم من بعد ما مشى الوالد بقيت غير انا خارج داخل الدار وداك التليفون في يدي. ما خليتش شي لعبة ما دخلتش ليها، حفظتو ديال بصح. وطبعا الحاجة اللي ما كاينش اللي ما دارهاش كتبقى تخربق في الارقام ديال التعبئة، زعما غتجيبها شي نهار. هي هاديك، الوالد ما كاينش، الملل ديال بصح. خرجت للارض ديالو، كنتسركل، الظلام كان بدا كيطيح وعينيا في التليفون. وصلت لحدا واحد البير ما كيجبدوش منو الماء حيت موسخ، دايرين واحد اخر هو اللي خدامين بيه، ودايرين واحد الخشبة دايزة من فوق البير. شنو قال لي الشيطان؟ نوض صور فوق ديك الخشبة. درت التليفون ديك اللعيبة ديال الوقت، دقيقة وغادي يصور. قديتو مشيت كنجري فوق ديك الخشبة، شوفوني مغامر مصور فوق البير. باش واقف ما حسيتش براسي حتى خوا بيا داك العود، لقيت راسي غادي طايح في البير. عرفتي شحال ديال المسافة؟ طحت وما نزلتش نيشان، كنت تضرب مع الحاشية. ما حسيت بوالو ديك الساعة مع الخلع، وما فهمتش شنو واقع. مع طحت حسيت بالعافية شعلت ليا في ظهري، كاين شوية ديال المكان عليا. طحت على شي لعبة قاصحة، كليتها في رجلي. الزهر كي داير، بقيت كنشوف في الضو للفوق. عاد فهمت شنو واقع ليا، وقفت، الماء واصل ليا النص ديالي وكامل دم. اودي وهادي هي الفريختي. كنا باركين حتى شوف فين ولينا دابا. كنقلب في راسي بعدا راه واقف ما مرش. كنتخيل مع راسي غادي نبقى في داك البير حيت ما خدامينش بيه، يعني الا مت هنا ما كاينش اللي غيساق ليا الخبار. الوالد ديما كيقول لي غادي يسدوك يعكس، يعني غادي دابا نبقى هنايا حتى تقوم الساعة. خاص نطلع، بديت كنقلب على شي حاجة باش نحط عليها رجلي، وهي تبان ليا واحد الخنشة كبيرة، ما عرفت شنو اللي فيها. حطيت رجلي عليها غادي نقاتل، والموت ديال الخلعة شاداني. الظلام بدا كيطيح، ما قديتش نطلع، ركبتي كضرني حتى بديت طالع وطحت. كنقلب على شي لعبة نحزن بها ركبتي وغنطلع. بقيت كنقول كاينة غير موت وحدة، ما غاديش نبات هنايا. بان ليا البلان في ديك الخنشة، واخا فيها واحد الريحة خانزة، باش حليتها وهي تخرج واحد الريحة كريهة بزاف. وكانت واحد بلاصتيكة كحلة الوسط منها، فاش حطيت يدي عليها حسيت بشي كمارة ديال بنادم. معقلتش كيفاش طلعت بحال شمس الطين، وصلت لداك العود وعنقتو. نسيت تليفوني بقوة الخلعة. دخلت للدار من الباب ديال الجردة، نيشان الحمام. كنشوف في المرايا وليت بحال شي كلب. كنقلب على التليفون باش نعيط على الوالد، تفكرت بلي خليتو تماك، غادي نجيبو كنقفقف. الظلام طاح. مشيت لعند واحد الجيران، لقيت غير ولدهم في الدار تقريبا قدي في العمر. قلت ليه راه لقيت بنادم في خنشة في البير. ما تيقنيش، كنقول ليه شوف حالتي كي دايره، راه بزز باش طلعت. قال لي تسنى راني جاي. كنتسنى فيه وكنقفقف بالبرد والخلعة، وهو يخرج هز بيه وحبل. قال لي وريني فين نتأكد وبعدا. ديتو لتماك، السيد عنده قلب ديال الحديد، ربط الحبل في العود ونزل. انا الفوق وغنموت بالخلعة، عاد زيد هو اللي نازل. كيبان ليا وصل، قال لي جر لعندك الحبل. كنجر فيه لقيتو خفيف شوية، عرفتو بلي ربط الخنشة. كنجر وكندور فوجي تخرج لي شي حاجة. خرجت الخنشة ولحت ليه الحبل، ما قديتش نقاس بداك الشي. سنيتو حتى طلع، تيحل في ديك الخنشة. انا بعد الريحة جاتني خانزة. هاد الولد حرج ديال بصح، من داك النوع اللي كيفطر باللبن والحرشة. قال لي من الشهر باينة مرا، خونا داير فيها الشرطة العلمية. قلت ليه يلا نعيطو على الجندار. قال لي صبر راه كاين الوراق ديالها، اجي انت اللي قاري باش نعرفو شنو نقولو ليهم. قلت ليه لا انت جيبهم لعندي اخويا. هو يجيب لي الوراق، ما باين فيهم والو، ولكن لاكارت مغلفة بالبلاستيك، باقية الكتبة باينة. ملي شفت السمية بقيت مصدوم وساكت. كنقول لا هادي راه سمية الوالدة،